اول حاجة لازم تتاكدوا من رواحكم، خاطر entre انك تحب حاجة وتنجم تعمل حاجة راه فما فرق كبير. انا حياتي كاملة نحلم اللي انا نغني، ما نجمش نغني معناتها. Donc لازم واحد يكون متاكد ساعة qu'il a vraiment un talent ويمن بروحه. C'est très très important انه.